عليكم مازال في الاول. اليوم ندير لكم حلوة بالشوكولاته بهذا ال moule، ربطه العنق بابيون. هادي عندي انا، عندي كمية كبيرة parce que عندي commande لازم يخرجوا 2 كيلو. عندي رطل تاع مارغرين، جوج باكيات تاع 250 تاع فلوريال، عندي 4 حبات بيض، عندي كاس ماشي معمر تاع سكر glace، عندي كاس كاوكاو هكذا محمص ومرحي، عندي نص معلقه هكذا، نص مغرف كبيرة تاع نسكافيه، عندي la vanille، عندي جوج مغارف كبار تاع الكاكاو، عندي paquet تاع ال flan كراميل، هادي ال flan تاع كراميل هادي باش عنده يكون عنده ذوق كراميل مع النسكافيه والشوكولا، عندهم ذوق روعه. voilà هادي كاع المقادير نلمهم. ما ننساوش جوج باكيات تاع خميره خاطر عندي كمية تاع مارغرين رطل، donc نديرو جوج باكيات تاع خميره، خميره الحلوى هكذا صابلي. شباب ان شاء الله يعجبكم. نخلطوا كاع المقادير هادو، ندير لكم المقادير في صندوق الوصف ولا تحت les commentaires. نلموا المقادير بالفرينه ومن بعد نوليو نشوفوا كيفاش نشكلوها. les filles، la pâte تاع ربطة العنق هاي كيفاش جات، الذهب sachet تاع نيلون، شوفوا كيفاش جات ما شاء الله، تجي روعه la pâte تاعها والريحه راهي مع نسكافيه وهذيك الذوق تاع الكراميل جاية la pâte هكذا، ما تكونش رقيقه، لازم تكون شوية ماشي غليظة ماشي ها هكذا السمك تاعها. نديروها في سنيوه نطيبوهم من بعد نشوفوا نوليو نشوفوا التزيين. voilà الكريمة كيفاش جات، جات مليحة. دوكا نلصق بهم les cravates ديالي هكذا. voilà هكذا نخليهم au moins ساعة باش تلصق bien، ومن بعد نديرو لهم glaçage و chocolat من الفوق. نزينهم بالشوكولا ومن بعد نوليو. وليت البنات ندير لكم la crème au beurre لهادو لهادو باش نلصقو بهم هادو les cravates. عندي هنا جوج مغارف تاع مارغرين، انا درت لابيل نجي بنينه في la crème au beurre. عندي جوج مغارف كبار تاع حلوة الترك، نديرو لها la confiture هكذا قيس قيس ديرنا كريمة هكذا، نضربوها بال batteur ومن بعد نلصقو هادو، نديرلهم الشوكولا من فوق، نزينهم بعد نشوفوهم في الطبق التقديم. هيا ربطة العنق كيفاش جات، voilà جات شابه بزاف. ان شاء الله تعجبكم. الى اللقاء الوصفة القادمة ان شاء الله.